السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من قناتي وقناتكم منوعات لجين وسدرة، فيديو جديد ونهار جديد، دائما مع اقتراحات سهلة وسريعة وفي متناول الجميع. فالوصفة ديال اليوم هانتوما كتلاحظوها خبيزات ديال السميدة، تحلف عليهم ديال المخبزات ولا ديال البنادريات، واهم حاجه انهم بلا تماره بلا قوه العجين والدليك، كيخرجوا بحال اللي غتلاحظوا في الفيديو، كيخرجوا مقطنين، مهم بحال ديال البنادريات او احسن. يعني هادو كيتعدوا على اليدين، كتعرف شنو فيهم. فهاد الخبز هادي انا عزيزه عليا وكتعجبني ملي كنت باقا صغيره، كتعجبني الخبز ديال السميده. غادي نخليكم مع الوصفه وطريقه التحضير والمقادير، ولكن ما تنسونيش من لي لايك وتعاليق مزيونه للتحفيز طبعا. فانا ما كنبخلش عليكم لي فيديوز مزيونين وبساطين. فانتوما كتلاحظوا الشكل ديالها كيفاش كيجي مع زويته بلديه مطحونه على اليد، كتجي يا سلام. المهم خليكم مع الفيديو، طريقه التحضير والمقادير، فرجه ممتعه. وطبعا ما نساوش نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فعلى بركة الله إن شاء الله. والوصفتنا اليوم غادي نحتاجو، عندنا بالنسبه للمقادير غادي نعطيكم مضبوطين والطريقه مضبوطه، يعني الا جربتوهم وتكون اول مره اللي غادي تعدلوهم فغادي يصدقوا معاكم. والصراحه هاد الخبيزات هادو الا كان ماجي عندكم شي ضياف مثلا، كيتقدموا هيدا مع جديودات محمرين مع اللحيمه بالبرقوق، كتجي مزيونه، كيجيو مزيونين هيدا في الطبيق، كيجيو حليلوين ستيتوين ديال السميده، وفي نفس الوقت من داخل ما تشبعوش منهم قطنيين. بالنسبه للمقادير، عندي طاسه ديال الدقيق ابيض، عندي طاسه لاروب ديال السميده اللي كنعملوا بها الحرشه، عندي 2 معالق ديال السكر كبارين، معلقه كبيره ديال الخميره حبيبات. بالنسبه للزيت انا استعملت هنايا البلديه، عندي نص كاس، ولكن نتوما تقدروا تعملوا النباتيه. عندي الحليب غبره اللي غادي نعمل منه 2 معالق كبارين، هو يستحسن يكون كاين، ولكن الا ما توفرتوش عليه فماشي مشكل. المهم غادي نعطيكم الطريقه ديالي اللي كنعتمدها دائما، وبلادي قوه الدليك وبلادي قوه، يعني كنعرفوا بان السميده باش كتطلق الخيط ديالها ضروري خصنا ندلكوها مزيان. يعني الا استعملناها هيدا في الخبز ضروري خصنا تدلك مزيان باش ما كتجيش ما كتخسرناش العجينه. غادي نعمل ديك الطاسه لاروب ديال السميده، عفوا 2 معالق ديال السكر حتى 3 على حسب الذوق، ولكن من الاحسن يعني نكثروا شويه السكر باش كيتحمروا، يعني الخبيزات كيتحمروا كيعطيونا ديك اللوين هيدا حميمار مزيون. غادي نعمل معلقه كبيره د الخميره حبيبات او الخميره المعجونه اللي بغيتو، المهم هاد الخميره هادي. وغادي نضيف 2 معالق ديال الحليب بودره، او لا الا ما توفر لكم شي تقدروا تستغنوا عليه، ولكن هو الصراحه كيعطي واحد القوام من العجين مزيون، وديك الخبز كتجي خفيفه على القلب. يعني واخا كتشوفوها هيداك غليطه، ولكن كتجي اسفنجيه وهيدا بحال الرغيوه، يعني كتجي بحال اللي كتباع في المخابز. ولكن انا كنظن احسن وافضل الخبيزه ديال سيدرا احسن من المخابز. المهم عملت داك المقادير كاملين، احتفظت غير بالدقيق ابيض والزيت. هنايا عندي هاد الكاس هذا كيهز نص يطرو ديال الماء، دفيتهم شويه نص يطرو. انا كنعطيكم التدقيق ديال المقادير. بالنسبه للطاسه اللي استعملت بها الدقيق والسميده، الطاسه الكبيره، ماشي الطاسه الموسطه وماشي صغيره، طاسه كبيره. غادي نضيف هنايا غير نصف ديال الكميه ديال الماء، والنصف الاخر غادي نحتفظ به. بالنسبه لهاد الخبيزات هادو المقادير مضبوطه، ولكن نتوما على حسب الدقيق اللي غادي تستعملوا تقدروا تزيدوا شويه دقيق ابيض او تقدروا تنقصوا يعني من ديك الطاسه اللي انا استعملت. غادي نجيب هنايا، وهذا هو السر النجاح هاد الخبيزات هادو، كنطحن داك السميده مع داك المقادير مزيان باش كتطلق الخيط ديالها، لان السميده كل ما طلقت الخيط ديالها كل ما كيجي الوصفه ناجحه، او الخبز او اي حاجه يعني استعملتوها فيها. من بعد ما كنطحنا مزيان، واحد اللقطه في الفيديو نسحب لي كنصور وما تصور لي شي، هو زيت داك النصف ديال الكاس د الماء، زيتو وطحنت مزيان حتى كيولي لي الخليط بحال هيدا، تقريبا بحال الخليط ديال الباغرير.
صافي وغادي نحيد داك الطحانه دابا وغادي نستعمل يدي. هما ساهلين وفي نفس الوقت يعني الا ما مشيتيش معاهم يعني بالخطوات ديالها ما كيجيوش ناجحين صراحه. فانا كنوجدهم وعندي معتمدين وكيعجبوني بزاف. هيدا الا كان العيد ولا شي حاجه كيعجبني نوجدهم وكنزيد فيهم حتى الزرارع كيجيو فنين. ولكن هي الوصفه الاصليه ديال الخبيزات السميده هي هذه اللي كيتباعوا في المخابز. فالخبيزات هما هادو. غادي نبدا نضيف بداك الدقيق الفورس شويه بشويه وانا كنخلط بسباتولا. من بعد غادي نستعمل يدي طبعا. كيف قلت لكم فالدقيق ما تزيدوهاش مره واحده لان كل نوع ديال الدقيق كيفاش عامل. فتقدروا تزيدوا على هاد الطاسه او تقدروا تجيكم كيف ما جاتني انا هي هذيك او لا تنقصوا. يعني تقدروا يعني عليها قلت لكم ما تضيفوش نوبه واحده. نتوما عينكم ميزانكم تشوفوا العجين كيفاش عامل. الا شفتوه خفيف فضيفوا الدقيق. غادي نخلط هاد العجينه هادي وانا كنشوف واش باقي خصني الدقيق ولا لا. فالصراحه لاحظتها هي هذيك جاتني. العجينه خصها تكون ماشي قاصحه وماشي جاريه يعني عجينه مرخوفه باش كيجيو داك الخبيزات هيدا منفشين خفيفين. يا سلام. غادي ندلك مزيان ما غندلكش يعني غير غنجمع. انا قلت لكم هاد الخبز هادي ما خصهاش فرصه بزاف يعني غا كنجمعها. بعد ما جمعت العجين مزيان دابا غتجا الدور ديال الزيت. قلت لكم تقدروا تستعملوا الزيت النباتيه فهي الوصفه بالزيت النباتيه. فانا بغيت نعمل الزيت يعني زيت الزيتون ماشي مشكل يعني ما كاينش شي اختلاف. بالعكس هي صحيه اكثر. غادي نحاول ندخل هاد الزيت في العجينه بهاد الطريقه هذه كيف ما كتلاحظوا في الفيديو. مبسط ما قطعت منه حتى حاجه فانا كنخليه كيف ما هو. غنحاول ندلكه وندخل داك تقريبا ما خدات لي شي حتى دقيقه حتى كانت واجده ودخل فيها ديك الزيت كامل. من بعد ما كملت هنايا ويعني لاحظت بان داك الزيت صافي دخل في العجينه. غادي نخليها ترتاح بالنسبه للمده ديال الراحه د العجينه على حسب الجو كيفاش عامل. دابا شويه البروده الصراحه ضروري نغطيو العجينه مزيان بهذه الطريقه هذه نغطيوها باش كتسخن يعني ضروري باش كتختمر. خصها درجه الحراره تكون عاليه. غادي نخليوها حتى تختمر. وكانت هذه هي العجينه من بعد ما اختمرت خدات معايا واحد 45 دقيقه. خليت على خطره ما زعما صراحه ما زربتش عليها لان كل ما اختمرت مزيان كل ما كيجيو ناجحين وخفافين. ما تزربوش عليها لان الا ما خمروش مزيان كتجي الخبز مدقصه وثقيله. خصها الخبز تجي خفيفه بزاف بحال الريشه ومن داخل مقطنه. صافي غادي نبدا نقسم. ضروري نستعين بالماء. واحد طويصه غادي يكون عندي فيها الماء واحد طويصه غادي نعمل فيها السميده اللي غنستعمل في هاد الخبيزات هادو. غير هي هاد السميده هادي الصراحه كنت كنجيبها من ميركادونا فبدلوها ما بقاتش مزيونه كيف ما كانت. كيخلطوا فيها الدقيق الصراحه على ما اظن ما بقاتش سميده اللي كنعرف. كانت صفرة والحبيبات ديالها كبارين شويه. فمن الاحسن استعملوا السميده اللي كتكون نوعيه جيده كتعطي واحد النتيجه اكثر وفي المنظر ولا حتى في المذاق. فماشي مشكل. المهم قضيت بها. غادي نبدا نشكل كويرات ونعملهم نغطسهم في الماء ومن بعد نغطسهم في داك السميده باش كيعطيو واحد المنظر كيف ما كتلاحظوا. من بعد ما خرجتها من الفران كان هذا هو الشكل ديالها. رائعه تاكله بلا والو. فانا عملت عليها شويه ديال زيت الزيتون الصراحه ما تشبعوش منها. وكيف خبرتكم في اول فيديو فهاد الخبيزات هادو كيجيو مزيونين الا كنتو عارضين على شي واحد وبغيتو تقدموهم هيدا مع الجديودات مع اللحيمات مهم مع اي طبق ويكون مغربي اصلي 100%. فكنتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو ديال اليوم واللي وصلت لهنا لهاد اللقطه في الفيديو. فما ينسانيش يملي لايك وتعاليق مزيونه للتحفيز. فشكرا لكم وشكرا الناس اللي كيدخلوا عندي. الله يحفظكم والله ييسر لكم الامور. وكنتمنى من الله نتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله مع وصفه جديده وفي متناول الجميع.